السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبيب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنبدأ كده بالصلاة على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. متنسوش بقى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. ياريت تدعولي دعوة حلوة وادعولي ان ربنا يتمم لي حملي على خير، عشان بجد والله كل ما اجي افكر ان انا اعمل فيديو وانزله ببقى تعبانة، مبقاش قادرة اقف. يا دوبك بقف بس لو هعمل اكل بسرعة كده واقعد عشان ارتاح، عشان انتم عارفين الحمل وتعب الحمل. فادعولي ان انا اقوم بسلامة، عشان كنت تعبانة من قيمة كام يوم. من بعد ما تعبانة من قيمة كام يوم ورحت للدكتور، قال لي عندك طريق مبكر، ويعتبر انا لسه يعني في الاول وكده، وقال لي نام على ظهرك لمدة 15 يوم وما تتحركيش ولا تقفي وكده. فانا بعمل فيديو ده والله وانا نايمة على سرير، ربنا اللي عالم بيا. ادعولي دعوة حلوة من قلبكم وانا معاكم النهاردة. هنعمل طبعا اكلة حلوة متوفرة وعلى قد الايد. كنت عاملاها يعني قبل ما احاول التعب وكده، ف يعتبر برضو حاجة اقتصادية مش حاجة غالية وكده. انا هنا طبعا كنت قمت فطرت وخدت علاجي، وما كانش فيها الا الحاجات البسيطة اللي انتوا شفتها في الحنضية غسلتها. وطبعا هنا كان عندي سمك، قلت هعمل سمك ورز. هنا بقى كان عندي سمك، كان جايب السمك ده اللي هو السمك ابو عين واسعة، اللي هو الصغير ده اللي بيبقى يعتبر زي السردي. كان جايب كيلو. فماما ربنا يبارك لي فيها يا رب ويخليها لي ويخلي كل الامهات. فماما ربنا يخليها لي ويبارك لي فيها يا رب، كانت هي في اليوم ده عندي، هي اللي نضفت لي السمك وسابته يتنقع بميه وملح وليمون. حاجة بسيطة يعني، ما سابتهوش يتنقع كتير عشان اللحم بتاعه ما يتهريش. وحدقتهولي زي ما انتم شايفين كده، وخلت لحمه ابيض حلو، وطلعت منه الزفارة وطلعت منه كل حاجة، وقسمت لي بقى الكيلو على كيسين على قدنا، وهو يعني اللي هو يعتبر نص كيلو. انا هنا طبعا كنت مطلعاه يفك وفك خلاص كده من تلجه، فكنت بوريكم قلبه من جوه، وكنت بوريكم التحديق بتاعه. طبعا التحديق بتاعه توم وملح وكمون وليمون وبهارات السمك ونطرة شطة بسيطة. بس انا بحدق السمك كده، ما بكترش الشطة عشان ما يبقاش حادق. وسبته، والليمونه سايباها فيها زي ما هي لغايه ما يفك بقى براحته. هو فك يعتبر، بس انا هسيبه بقى كده لغايه ما اعمل الرز واخلص الحاجه اللي في الحوض. فانا هنا طبعا دي الازايز، ودي طبعا الحاجه اللي كانت في الحوض. فقلت هغسلها بقى واخلص نفسي عشان ايه اغسلها وارجع لكم. فانا هنا طبعا كنت غسلتها، وكنت طبعا عندي المخلل. كانت ماما جايبالي كيلو مخلل يعني. فطبعا فضيت الزيتون في العلبة الكبيرة. كان شوية زيتون شوية صغيرين يعني، فضيته بدل العلبة الكبيرة حطيته في العلبة الصغيرة. وكان عندي هنا فراولة، فطلعتها غسلتها وقطعت منها اللي هي يعتبر الراس بتاعتها يعني، وسبتها في قلب الطبق. قلت علشان احطها جنبي مثلا على الكوميدي واكل منها، احطها في التلاجة كده وعندهم وقت زي ما هما كده. انا طبعا ما بغسلش اي نوع فاكهة خالص الا على الاستعمال بس. يعني لو برتقان بسيب البرتقان في طبق الفاكهة، وباخد على قد الاستعمال بغسله عشان الحاجة ما تبصي. فانا هنا طبعا خدت اللي انا عاوزاه حطيته في العلبة، وفضيت الزيتون اهوت في العلبة الصغيرة زي ما انتم شايفين، وفضيت المخلل حطيته برضو مني من عند العلب اللي عندي، حاطه فيها حاجات، علب التلاجة وفي علب تحت السرير. وانا طبعا عمري ما اعرف اللي انا اقدر، عمري ما اقدر يعني اللي انا ارفع السرير واطلع بقية العلب. فحطيته في اللي عندي دي بقى اللي في ايدي دي يا بنات، حلوة قوي قوي قوي. دي زي صفاية كده، بتبقى زي السيليكون، بتمنع اي رواسب او اي حاجة تنزل في الصفاية علشان الحوض ما يتصدرش او ما فيش حاجة تقف فيه وكده. اسفة على الصوت لو في صوت ظاهر مني، صوت ماما عندي، هي قاعدة معايا، من انا قاعدة في شقتي، فماما قاعدة معايا بتعمل الحاجة فبتكلمني.
هي ما تعرفش اصلا ان انا بسجل الفيديو. هي جوه في قلب المطبخ بتعمل لي الاكل وبتعمل لي الحاجه، وانا جوه في الاوضه في اوضه الاطفال نايمه على السرير بسجل الفيديو. متنسوش بقى تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس ولايك يا جماعه، اهم حاجه عشان الفيديو يوصل لعدد منكم ويشوفوا. ويا ريت بقى ما تنسونيش بالدعوه الحلوه. وهنبدا كده بالصلاه على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام، ونستغفر ربنا واول نفسنا مع ربنا واللي زيه. طبعا انا كده خلصت وشطفت الحاجه، وعندي طبعا الحاجه في التلاجة. هنا بقى جبت الكبه وحطيت فيها بصلتين كده حلوين وسط يعني، ولا كبار أوي ولا صغيرين أوي، وقطعتهم زي ما انتم شايفين وهعملها في الكبه. وكنت هنا هطلع بقى الحله احط فيها الزيت، عشان الليمون ده يا جماعه انا سايباه، عشان نسيت اقول لكم انا سايباه بحطه بعد الليمونه ما بخلصها، بقوم شطفاها وحطها في قلب البريل بتدي ريحه. وبعد كده بقوم مطلعهم منها، حطهم في كيسه وحطهم في الفريزر عشان اعمل لكم برضو زي ماسك ليمون كده، هبقى اوريهولكم. بس انا بستنيه بس احوش شويه حلوين. انا هنا طبعا طلعت الحله اهوت وحطيت فيها زيت، يجي معلقتين زيت كده مش كتير برضو، معلقتين بالكتير او 3، عشان ما بحبش الحاجه فيها زيوت كتير. اكله بسيطه ويعتبر الناس كلها بتحبها، و... ويعتبر حاجه برضو متوفره وكده في البيت، الرز والسلطه. ولازم طول ما انت واقفه المطبخ تروقي المطبخ حواليكي، ما تعملي وتكركبي على نفسك وترمي كله في الحوض على بعضه، علشان ما تبقاش الحاجه مدهنه، او ما تحسيش اللي قدامك مواعين كتير او قدامك حاجه. لا، اول باول كده نضفي الدنيا حواليكي، على اساس برضو اللي تبقى الدنيا نضيفه وتحسي ان انت كده رايقه كده واقفه مطبخك براحتك. انا طبعا حطيت الزيت زي ما قلت لكم وسبته يقدح، وقمت حاطه البصلايه طبعا اتفرمت. حطيت البصل طبعا انتوا شفتوه هو مفروم في قلب الكبه، والطماطم برضو كنت فرماها في قلب الكبه. تعمليها بقى زي اللي يعجبك، عايزه تعمليها في الكبه، عايزه تعمليها في المبشره، عايزه تعمليها في الخلاط، عايزه تقطعيها قطع صغيره مكعبات كده وتسيبيها مع تتهري مثلا مع البصلايه اللي يعجبك. انا هنا طبعا بعد ما حطيت الطماطم كنت انا طبعا حاطه ميه مفرطله في قلب الكتل، ميه من الفرطل يعني في قلب الكتل. فاول ما سخنت حطيتها في الكب، على اساس ان انا امصمص يعني الايه الطماطم اللي كانت في الكب. احط بقى التوابل بتاعي، احط طبعا التوابل بتاعي الملح والفلفل الاسمر. وريت تقولي التصوير واضح ولا في حاجه مثلا مش واضحه، اعدل مثلا من نفسي وكده. ده طبعا كده الفلفل الاسمر. واحط بقى نقطة شطة بسيطة، ومش لازم برضو يا بنات اي عروسة تدخل تستعمل حاجتها كلها الحلل كلها، عشان الحلل كلها ما تبصي يعني انا داخله بسيراميك وداخله بالتيفال بنوعين التيفال، النوع اللي انا بعمل فيه ده ونوع تاني، وداخله بستانلس اللي هو غطاء ازاز اللي هي الايد بتاعته مذهبه، وداخله طبعا بالستانلس التاني اللي هو الستانلس العادي بقى اللي هو التقيل اللي هو اللي بيبقى لون واحد ده. فما شاء الله يعني كل ده انا عيناهم بس حطهم فوق المطبخ، بس انا بستعمل في حاجة واحدة على اساس ان انا مش عايزة ابهدل حاجتي كلها مرة واحدة.
مبحبش اللي انا بهدل حاجتي، لا، عشان لو الظروف حكمت وفي حاجة باظت معايا اعرف ومعيش اللي انا اجيب حاجة مثلا، او معيش اللي انا اشتري حلل، او معيش اللي انا كده، تبقى حاجتي نضيفة قدامي. حتى المفارش برضو ما بطلعش حاجتي مرة واحدة، حافظة على حاجتكم وما تخلوش الحاجة تتوسخ منكم، تتجرح منكم، على اساس طول ما انت بتحافظي على الحاجة وايدك في الحاجة دي، سواء اطقم سراير، سواء مطبخ، سواء اي حاجة عندك، تبقى انت محافظة عليها، مطبخك، شقتك. والحمد لله على كل حال. قولي بس بالله عليكم عشان تعبانة اوي والله. الحمد لله، الحمد لله. ربنا يا رب يرزق كل مشتاق، واللي مخلفش يخلف، ويبارك لكل طفل يا رب، البابا والمامته، واللي ما اتجوزش يتجوز. الحمد لله على كل حال. ده طبعا الرز كده كنت غسلاه، بغسله انا كده عامله كوبايه الرز، انا بعمل بالمعيار كوبايتين رز، ونفس برضو كوبايتين رز حطيت عليهم كوبايتين ميه. انا هنا طبعا الرز كده خلاص انشطف، دي كده الشطفه الاخيره. طبعا انتم شايفين الميه نازله حلوه ازاي. لازم تشطفوا الرز قوي علشان النشا بتاعه ما يدققش في في قلب الرز وانت بتعمليه في قلب الميه، فلازم تغسله قوي علشان النشا. كده خلاص اتغسل. جيت كده طبعا الكبة انا كنت بشطفها مكان الطماطم، هي ما فيهاش حاجه الا الطماطم والبصل بس، فانا هنا كده كنت بشطفها بالميه، على اساس برضو ان الحوض يبقى قدامي نضيف، ما اسيبش فيه حاجه وسخه، ما اسيبش فيه حاجه اكركب الدنيا حوالين نفسي، عشان انا بعمل بصدق اللي انا اعمل واخلص، عشان اللي انا اقعد شويه وارتاح، فما عدتش بقدر ان انا اقف كتير، فبحاول ان انا ابقى واقفه اخلص كله كله كله، واقعد ارتاح بقى على ما جوزي يجي من الشغل وناكل. انا عندي طبعا المساحه اللي انا بمسح بها الميه بتاعت بمسح بيها مثلا لو في زي حاجة عندي على الإزاز برش مثلا وبمسحها، برش مثلا بمسح بيها المطبخ اللي هو الحوض. بس انا عشان طبعا كنت بعمل عشان ان أنا اقدر، فكنت بعملها يعني بايدي كده، ايدي نضيفة طب ما فيش حاجة، وكنت بعين الكاتل مكانه، بروق الدنيا بقى حوالين نفسي عشان ما تبقاش الرخامة عندي زحمة وكركبة على الفاضي، عشان لما اجي اقلي السمك ولا اعمل السلطة ما تبقاش الدنيا عندي مكركبة، عشان أنا ما بحبش الدنيا عندي مكركبة. انا هنا خلاص السمك فك معايا خالص، انا كده بوريهولكم اللي هو فك من التلج بقى خالص خلاص. وهنا طبعا المية غلت اهي، هحط بقى الرز. انا هنا كده طبعا كنت بشرب بقى مكان الرز. هنا طبعا الرز خلاص استوى، شايفين الحلاوة والجمال.
والطعم بقى مش عايزة اقول لكم. الطعم بقى مش عايزة اقول لكم. هنا خلاص الرز استوى خالص واتشرب والحمد لله استوى، مفيش اي حاجة، يا دوبك بس هقلي السمك. انا هنا كده جوزي كان جه من الشغل واديت له تليفون يصورني عشان ما كنتش مالكه مش عارفه اثبت التليفون، وكنت ماسكه التليفون بايد وبصور بايد. اهو السمك اهو عملته في الدقيق ويا دوبك قليته على طول. انا هنا بقى اللي كنت بصور عشان هو ساعتها سابني وقال لي لا خليني اقعد ارتاح بقى ومش قادره اقف ان اصور وكده. يعني كنت بشوف السمك اتحمر ولا لا، فلقيته لسه ما اتحمرش من تحت. طبعا انا هنا خلاص كده عملت السمك قليته خلص، وشايفين الرز مش مدقق ولا اي حاجه، يا دوبك مستوي حلو ومفرفر مش مدقق يعني. ودي السلطه كده اللي انا عملتها، وده السمك، وكان في كيس شيبسي بس نسيت اصوره يعني، ما افتكرتش الا بعد ما قفلت التليفون وقعدت فافتكرت اللي فيه كيس شيبسي، فقمت مطلعه بقى وحطها جنبه. ودي الاكله بتاعتنا كده، أكلة بسيطة جدا ومتوفرة في كل بيت. متنسوش بقى تشتركوا في القناة زي ما قلتلكم وتفعلوا الجرس، وبألف هنا وشفا على قلبكم. ياريت تتفضلوا معانا، والله الأكل كان جميل جدا. فهنا السمك اهوت، حاجة بسيطة وحاجة مش متكلفة خالص، ويعتبر حاجة على قد الايد. ولو انتي برضو مش مقدرتي ان انتي تجيبي سمك ولا فراخ، ممكن تقلي بطاطس، تحمري بانيه، سجق كده.